عسلامة. رجعت لكم اليوم فيديو اخر من بعد غيبة طويلة برشا. الله غالب مش مني، وهو مني مش مني، اما ما تلهيتش وما لقيتش وقت، وساعات هكا نقلق ولا نفد ولا اللي هو مش باش نطول عليكم برشا. رجعت لكم اليوم فيديو مش DIY، mais رجعت لكم هكا astuce صغيرة، والفيديو ان شاء الله يكون معناه خفيف نظيف. مازلت كي روحت وقلت باش نبدل باش قلت اسمع مروه خليني نصور فيديو اللي باش نستفتح بيه بعد الغيبة هذه الكل. الفيديو نتاع اليوم باش يكون قصير. انا bon الحاجة اللي يمكن متعرفوش اللي انا راني قاعدة توا نعمل في نبدل في البيت نتاعي. كان تحبوني نعمل لكم room tour، خلوا لي في les commentaires اللوطه، قولوا لي كنت حاعمل لكم room tour. بدلت بيتي انا من الجوغ اللي في معناها نفد وكل شيء، مش نبدلها complètement mais انا نقلبها نبدلها، وهذه منها وهذه منها شنيا نبدل هكا quelques accessoires وفازات وكل شيء. ساعات هكا راه يغيب عليا الكلام. يعني قلت لكم انا مانيش le genre اللي نحضر، مانيش le genre اللي نحضر speech شنو باش نحكي شنو باش نقول وكل شيء، mais هما بخيتو كلمتين وكل شيء، mais انا حبيت معناها juste نحكي معكم شوية. Voilà هذه ال tapis نتاعنا فيها des taches تبقعت لي حاسيلو. جربت كل شيء باش نحاول ننظفها، même في الاخر جربت معناها javel surtout في البلاصة هذيك اللي قاعدين تراو فيها الكبيرة، mais يلا غالب ما نجمتش ننظفها. حاولت كل الطرق و les astuces اللي موجودين باش ننظفها mais ما نجمتش. Donc باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نكاموفليو les taches. باهي. عندي ال tapis هذيا ال taches كيما نتوما قاعدين تراو. تتذكروا كيفاش عملنا الفشفوشات. Donc خلينا تو نشوف كيفاش مع بعضنا باش نعملوا. Voilà من بعد ما عملنا disposition لصقنا بال pistolet à colle. هذه كانت ال résultat نتاع l'astuce. غطينا البقايا هذوك، ان شاء الله تكون عجبتكم. Mais توا باش نعملو نفس الحاجة، mais مش باش نغطيو les taches، mais باش نزينو بيهم. عندي des coussins كبار ابيض اللي عملته انا، désolée ما في بالي صورت، mais انا طلعت ما صورت لكمش. حسيتو عندي des coussins كبار وبيض اللي عملته اللي انا اللي هما هذوما كما تراو فيهم. انا شنو اللي عملته، شديت حسيلو كماشتهم هكايا، شديتهم بالياستيك في الوسط وسبقت ال partie هذيا بال gris كيما معناها قاعدين تشوفوا، قاعدين تشوفوا فيهم وكل. مش محدد الواحد من بعد محددة كي باش نركبهم. Bon باش نعمل نفس الحاجة. اللي انا معناها الفشفوشات هذوكم باش نزينهم هذوما في الوحدات هذوما، باش نحطهم هكا معناها parachutés وكل شيء كما باش نشوفوا. وهذوما هما معناها الفشفوشات. شفت كيفاش معناها كي تغسلوا كل شيء ولاو كل تعجبوني. Bon، هذوما زادا كانوا بيض، انا صبغتهم بال gris باش يبداو نفس معناها couleur متقاربين وكل شيء. نتوما معناها تنجموا تعملوهم بالصوف، راهو pas forcément بالفازات هذوكم. Mais قلت علاش معناها عندنا ملاو القديم وكل شيء باش نطيشهم، قلت علاش باش نطيشهم، donc استغليتهم، قلت نعمل بهم حكايات وكل شيء. Donc خلينا نشوفوا مع بعضنا. تنساوش باش تعملوا subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الكل.